بسم الله الرحمن الرحيم. هذه lecture 3 for Nanochemistry 1. نحن ندي Chemical Vapor Deposition or CVD for short. هذا هو النظام وهذا schematic for CVD system. بصورة عامة مثل ما تشوفون اكو هنا هاي الانابيب or tubes اللي تدخل بيها الجاسز، هاي الفالفز or flow controls، الصمامات اللي ممكن يتم التحكم بها حتى يتم التحكم في كمية الجاسز اللي تدخل من هاي الانلت unit، يعني المدخل مال الجاسز تدخل في هذا الشامبر. هذا الشامبر طبعا او غرفة التفاعل. هذا الشامبر يكون under vacuum، يعني مفرغ تحت الفاكيوم. وبعدين اكو الاوتلت يونت. فالسبستريت اكو سبستريت هنا. طبعا هذا الشامبر يونت تكون انسايد فurnace. من تدخل المواد المتفاعلة او المواد اللي راح تتحضر منها النانو ماتيريالز، من تدخل تكون هنا بالجاس فيس. فإذا صار رياكشن، يعني يصير الكيميكال رياكشن for example، إذا نقول مثلا غاز A and غاز B، إذا يعني صار رياكشن بيناتهم أنتجت المادة غاز C، المادة C، فهاي المادة راح تكون كنانو ماتيريالز، فراح تترسب على هذه السبستريت. طبعا هاي الجاسز هنا مثل ما نشوف هاي هي يعني هيجي random examples، يعني مو شرط انه تكون كل الكيميكال فيبر CVD، مو كل CVD بيها الا هيدروجين ارجون CH4. هاي فقط واحدة من الامثلة يكون بها هاي الجاسز. فور اكزامبل اذا فرضنا انه عندنا مثلا غاز 1 غاز 2 غاز 3، فاذا غاز 1 غاز 2 هي البريكورسرز أو هي الجاسز اللي راح يصير بها التفاعل حتى لإنتاج من نانو ماتيريال، فالجاز 3 هو يكون كارير. طبعا الكارير هنا الكارير الجاز اللي يكون هو الكارير، يعني مثل بالمحاليل لما تكون بالسولوشن مثل المذاب. فالكارير هنا راح يلعب دور بالديفيوجن مال gases، بحمل احنا once again قلنا المواد هي كلها راح تكون بالحالة الغازية، يعني المواد المتفاعلة زائد الكاريرز كلها راح تكون بالحالة الغازية. فالكاريرز طبعا راح يساعد على انتقالها، على الفيوجن مالتها وصون، وهذا طبعا يأثر على التفاعل. بصورة عامة فهي الفكرة العامة. يصير التفاعل بين الغاز A غاز B أو غاز 1 و غاز 2، يصير التفاعل، تتكون المادة، تترسب على هذا السطح. الإكسترا برودكت اللي هي ممكن تكون الكميات بعض الجاسز اللي أصلا ما تفاعلت، أو الباي برودكت يعني النواتج الإضافية، تضاف من هذه اليونت اللي هي يسموها الأوتلت. هاي طبعا هنا الإنلت، هاي الأوتلت، وتروح تعالج في وحدات خاصة لمعالجة الباي برودكت والإكسترا جاسز. فلذلك إذا نريد نشوف يعني المين المكونات الرئيسية للCVD system، نمبر 1 هي الجاس سورس، يعني مصادر الجاسز. flow controllers، يعني الفالفز هنا مثل الصمامات حتى يعني يتم التحكم بمجرى هاي الجاسز. الفurnace معناته الفرن. substrate، هاي substrate أو يعني مثل الشريحة for example هاي مثلا السيليكون ويرسب عليها الجرافين، هاي هي الشريحة، هاي الزومن يعني التكبير مال هاي السبستريت. فالسبستريت نمبر 5 flue gas byproduct treatment. هاي قلنا الباي برودكت من تطلع من هاي الاوتلت يونت تعالج، لأن بعض الباي برودكتس ممكن هاي gases يعني ممكن تكون مشتعلة، ممكن تكون متفجرة، فيجب أن
اكو treatment unit. vacuum خشوا ما طول هو التفاعل gas phase فلازم يكون عنده vacuum. فالvacuum system عند 7 gauges هي اللي تقرأ مستوى الجاسز each time. هاي المكونات الرئيسية. إذن in chemical vapor deposition deposition can take place due to a chemical reaction between some reactants on the substrate. إذن deposition ممكن إنه يحدث نتيجة لتفاعل إذا تفاعل كيميائي هنا فلذلك يسموه chemical vapor deposition. deposition معناته الترسيب على السطح أو الكوتينج أو يعني إنه ينحط على السطح. deposition can take place due to a chemical reaction between some reactants on the substrate. In this case, reactants gases precursors are pumped into a reaction chamber, the reactor. إذن once again بنشوف هاي الجاسز pumped into يعني تضخ inside هاي الكيميكال reaction chamber قلنا هاي غرفة التفاعل. Under the right conditions of temperature and pressure يعني في درجات الحرارة المناسبة. طبعا كل تفاعل إلى its own parameter. Under the right conditions of temperature and pressure they undergo a reaction at the substrate. يعني يقصد precursors. One of the products of the reaction gets deposited on the substrate. The key products are pumped out. إذن نفس الشرح اللي قلناه إنه يصير تفاعل في inside هذه الشامبر ورح يترسب النانو ماتيريالز والمواد الباي برودكت رح pumped out. The byproducts are pumped out. The key parameters are a chemical reaction rates, gas transport and diffusion. طبعا هنا أكيد يعني parameters اللي ممكن تساعد على إنه نحصل على النانو ماتيريالز بشكل مطلوب يعني مثلا بالسرعة المطلوبة كلها تأثر. reaction rate سرعة التفاعل راح تأثر. طريقة نقل الجاس ترانسبورت الديفيوجن. once again قلنا الكاريرز إذا يعني الكارير جاس هنا راح يساعد على الديفيوجن مال بقية الجازز. فالديفيوجن هنا إذن أيضا تلعب دور. advantages of CVD method. number 1 high growth rate possible. فإذا obviously يعني ممكن تكون سريعة. high growth rate possible. can deposit materials which are hard to evaporate. ممكن استخدامها لإنتاج materials إنه لما تكون بالبالك صعب إنه to evaporate يعني صعب إنه تتبخر. good to be reproducible معناتها good reproducibility معناتها to be something reproducible معناتها ممكن إنه ينتج مرة أخرى بنفس الكفاءة. فهذا طبعا فشي مهم يعني هذا السيستم لإنتاج كميات يعني إنتاج كميات من عند اليلد مالته يكون بهذه الطريقة تكون كميات المطلوبة وبنفس الكفاءة. can grow يعني بهذه الطريقة can grow epitaxial films. disadvantages إنه high temperatures once again مثل ما نشوف إنه هنا يعني furnaces يعني دائما تكون high temperatures مالتها 1000 مثلا 700 800 and so on. فهذا طبعا أكيد يعني هو disadvantage. complex processes أكيد complex processes يعني الطرق اللي يعني إحنا نشوفها مثلا هنا الجاسز يعني قد تكون هنا هي سهلة بس هي بالرياليتي هي مو بهاي السهولة لأن هاي كلها تيوبز وهاي هنا الجيجز والفالفز
والتحكم بيها، يعني أكيد التعامل والباي برودكت والتريتمنت مالته، الفurnace والفاكيوم، يعني كلية أشياء يعني فعلا هي complex. toxic and corrosive gases ممكن التعامل ويا يعني بيها إنه التوكسيكس يعني التوكسيكس بعض الجاسز تكون سامة وقسم منها تكون تؤدي إلى التآكل. فاعتيادي يعني كأي طريقة من طرق التحضير أو أي طريقة عمل ممكن تكون بها ال advantages and disadvantages. chemical vapor deposition reaction types، التفاعلات اللي ممكن تصير في خلال ال Cvd method. Number 1 pyrolysis أو التفكك الحراري. Pyrolysis is a chemical decomposition or change induced by heat. Examples هاي بعض examples. For example SiH4 راح تتفكك إلى Si تحت درجة حرارة 650. هنا النيكل CO/4 يتحول إلى النيكل. طبعا هاي gases تنتج CO or hydrogen gases. طبعا هاي at 180 centigrade. طبعا obviously هاي هي الميتاليك product، فهذه هي اللي راح تكون بالنانو ماتيريالز. Number 2 reduction احنا نعرفه الاختزال. Any process in which electrons are added to an atom or ion as by removing oxygen or adding hydrogen always occurs combined by an oxidation of the reducing agent. طبعا عمليات الاختزال مثل ما نشوف هاي several examples هنا. SiCl4 اللي يتحول طبعا هنا obviously ال oxidizing number هنا for example +4 نشوف ده يصير 0، فهنا ده يصير عملية reduction له. once again الميتاليك product هي اللي حتكون بالنانو ماتيريالز. نشوف البقية بالجاس فيس اللي هي راح تكون الباي برودكت. هنا التنجستن راح يكون obviously 6، فهنا يتحول إلى 0. الموليبدينم أيضا +6 يتحول إلى MO0. فدا نشوف هاي الريدكشن هنا دا يصير في درجات حرارة طبعا مختلفة حسب التفاعل. يعني هنا مثلا 1200 centigrade، هنا 300، هنا 300 and so on حسب التفاعل. Number 3 oxidation الأكسدة. any electrochemical process which involves the formal of oxidation state of an atom or atoms within a molecule being increased by the removal of electrons. فإذا طبعا نعرف احنا الأكسيديشن هي عكس الريدكشن. الريدكشن هي العدد التأكسدي دا يقل، دا يصير هنا مثلا once again قلنا +4 دا يصير 0. فالأكسيديشن نمبر هنا دا يقل. فهاي بالريدكشن بالاختزال. الأكسيديشن بالعكس دا يزيد. for example هنا الأيرون ثنائي can be oxidized to iron 3. فهذا example for the oxidation. Another example of Cvd reaction types هي compound formation. compound formation سميت بهاي التسمية لأنه النانو ماتيريالز المراد تحضيرها أو التي ستحضر بهذه الميثود هي راح تكون بصيغة مركب. يعني مثلا هذا السيليكون دايوكسيد، يعني مو مثل ما يعني شفنا بالسلايد السابق انه تكون بشكل عنصر حر، يعني مثلا نيكل، تنجستن، سيليكون and so on. For example SiH4 plus oxygen equals to or gives SiO2 plus 2 moles of hydrogen. نشوف انه هو ال SiO2 هو هذا راح يكون الكومباوند بشكل نانو ماتيريالز. هذا طبعا في درجة حرارة 450 centigrade. Another example SiH4 plus 2 moles of hydrogen gas plus oxygen gas gives SiO2 plus 4 moles of HCl. طبعا هاي بال 1500 centigrade. once again نشوف هنا هاي ال SiO2، هاي هنا ال SiO2 بالsolid state هي هاي النانو ماتيريالز، هاي راح تكون هي ويا الباي برودكت.
Another example هي 2 moles of AlCl3 plus بالgas state plus 3 moles of hydrogen بالgas state 3 plus 3 moles of carbon dioxide بالgas phase gives Al2O3 بالsolid state. هاي النانوماتيريالز راح تكون من نشوفها solid هاي النانوماتيريالز plus 3 moles of carbon monoxide plus بالgas state plus 6 moles of HCl هاي بدرجة حرارة 1000 centigrade. Once again هذه هي الباي برودكتس، هذه هي النانوماتيريالز. Another examples SiCl4 بالgas state plus CH4 بالgas state تعطي or gives SiC بالgas state plus 4 moles of HCl بالgas state هاي في درجة حرارة 1400 centigrade. عندنا another example هذا مثال آخر هو TiCl4 بالgas state plus CH4 as a gas gives TiC بالsolid. فإذا الsolid هاي هي النانوماتيريال، هنا ال SiC nanomaterials plus 4 moles of HCl again بالgas state هاي في درجة حرارة 1000. Another example BF3 بالgas state plus NH3 بالgas state gives BN solid اللي هي nanomaterials plus 3 moles of HF بالgas state هاي في درجة حرارة 1100 centigrade. فإذا نشوف هنا هي كلها compound، هاي كليتها عبارة عن by product اللي هي الجاسز، فلذلك راح تكون هاي الكومباوند كليتها pure لأن بس هي تتكون، البقية راح تكون by product و pumped out. Another example للMO هذا example of MO Cvd metal organic chemical backward deposition. هنا راح يستعمل الجزء العضوي metal organic. for example CH3 by 3Ga plus AS H3 هنا بالgas state، طبعا اثنيناتهم بالgas state gives GAS بالsolid state plus 3 moles of CH4 once again بالgas state. يعني هنا الsolid اللي بالsolid هي nanomaterials هاي راح تكون الباي برودكتس هاي في درجة حرارة 650 to 750 centigrade. Another type of CVD reaction هي ال disproportionation chemical reaction in which a single substance acts as both oxidizing and reducing agent, resulting in the production of dissimilar substances. فإذا هنا عندنا هي مادة واحدة تتفاعل ممكن oxidizing and reducing agent. فهي هاي ليش يعني هذا التفاعل يكون تفاعل يسموه disproportionation. فهنا for example Gi2 بالgas state 2 moles of Gi2 بالgas state gives Ge بالsolid state plus Gei4 بالgas state. فنشوف هنا طبعا في درجات حرارة هنا 300 centigrade، الريفرسبل مالته يكون ب 600 centigrade. هنا نشوف ال Ge for example نشوف ال oxidation state، هنا العدد الأكسيديشن نمبر هي plus 2، هنا يتحول إلى 0، هنا plus 4 and so on. فهي نفس المادة that act as يعني فعلا هي single substance act as a reducing and oxidizing and reducing agent. طبعا هاي المواد اللي أو الميتالز اللي ممكن تستخدم بها نفس هاي الطريقة حتى تترسب as nano particles. For example aluminum, boron, gallium, indium, silicon, titanium, zirconium, beryllium and chromium. So all these substances or all these metals can be deposited in this way. Another type of CVD reaction is reversible transfer. هذا مثال عليه اللي هو ال AS4 ال AS هو الأرسنال AS4 in gas state plus AS2 in gas state plus 6 moles of GaCl بالgas state plus 3 moles of hydrogen بالgas state
بالgas state gives بدرجة حرارة طبعا 750 centigrade gives 6 moles of GAS بالsolid state plus 6 moles of HCl بالgas state. شوف هنا هذه هي النانو ماتيريالز. هذا النوع من التفاعل ممكن ينعكس، ممكن يصير reversible في درجة مثلا هنا يكون forward بال 750 سنتيغراد ويكون backward ينعكس في درجات الحرارة الأعلى اللي هي 850 سنتيغراد. طبعا هاي النانو ماتيريالز هنا تتحضر. نشوف الفرق ما بين يعني ما بين هذا التفاعل وما بين هذا التفاعل. هي both كأنها reversible، بس الفرق بين هذا التفاعل وهذا يعني Deposition Reversible Transfer إن هنا single substance، هنا هذا chemical reaction. نشوف يعني ال AS بالحالة الأكسدة مالتها هنا تختلف عن هاي ال AS وال GACl بلس هيدروجين كليتها يعني عدة precursors تستخدم ودا تنتج ال GAS نانو ماتيريالز هنا. فلذلك هو reversible هنا أيضا هذا source of reversible، بس هنا يكون ويا single substance هاي ويا أكثر من substance. فلذلك هذا التفاعل هو يختلف عن هذا التفاعل. Cvd reactor types. هنا ال Cvd راح يصنف حسب أنواع ال reaction room or chamber or reactor. So it's according to the chamber pressure, according to the reactor heating type, plasma enhanced CVD and FIB enhanced CVD. According to the chamber pressure obviously معناته هنا هو ال pressure هو اللي يعني تختلف أنواع حسب اختلاف ال pressure. فإما يكون atmospheric pressure or APCVD for short، أو يكون low pressure or LPCVD. طبعا هنا كل واحد يعني كل نوع له ال advantages and disadvantages. So for APCVD يكون ال mass transport limited region, fast deposition, poor step coverage. For low pressure CVD يكون ال surface reaction rate limited, excellent purity, uniformity and step coverage, low deposition rates and requires vacuum system. obviously طبعا ال LPCVD هي الكوست مالتها أكثر من ال APCVD مثل ما نشوف هنا، لأنه يعني تتطلب vacuum system. السرعة مالتها أقل low deposition rates، but الادفانتج هنا يكون excellent purity يعني purity مالتها تكون عالية، و uniformity and step coverage يعني هنا التغطية أو الترسيب مال particles على سطح السبستريت راح يكون homogeneous و uniform. فعكس هنا يعني هنا uniformity and step coverage، هنا poor step coverage. فلذلك طبعا لأن هنا low deposition rates ويكون under vacuum، بينما هنا deposition rate fast وتكون under atmospheric، فلذلك تكون step coverage poor. فلذلك إذا كل واحدة الميزات السيئة والجيدة. According to the reactor heating type في أما يكون hot wall or cold wall. فهنا الهوت وول disadvantage إنه يكون هنا طبعا راح تتسبب مشكلة التلوث بالبارتيكلز، فلذلك تحتاج تنظيف دوري لتقشير الطبقة المترسبة على هاي الوولز أو الجدران. في الهوت وولز particle contamination هاي ال disadvantage particle contamination, so it requires periodic cleaning up to peel off هاي ال contamination layer. بالcold wall no reaction on the wall. طبعا هاي اللاير صارت نتيجة الرياكشن on the wall لأنه هو يكون hot. So بالcold wall no reaction on the wall but difficult to control the real temperature. إذا again كل وحدة إلها advantages and disadvantages.
النوع الآخر هو البلازما enhanced CVD. هنا البلازما enhanced CVD and FIB or focused ion beam enhanced CVD. هاي تحفيز التفاعل من يبدي يا أما يحفز بالبلازما أو يحفز بالfocused ion beam. to initialize the reaction, to start the reaction inside the reactor. فهنا التحفيز يا أما يكون بالبلازما أو يكون بالfocused ion beam. So it's a plasma enhanced CVD or FIB or focused ion beam enhanced CVD.